أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا اعتدلوا الله أكبر شر الوسواس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ثم اجعل طوبى سخاء رخاء دار عدل وإحسان وسائر بلاد الهند وبلاد المسلمين إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا رب أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واكتب الصحة والسلامة والعافية والعاقبة والنصرة للمجاهدين في سبيلك في جوك وبحرك وأرضك وبرك إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا اجز عنا نبينا صلى الله عليه وسلم وأهله اللهم اجز عنا نبينا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم اجز عنا نبينا صلى الله عليه وسلم خير ما جزيت به نبينا ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Then I have one